الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. سلام الله عليكم أجمعين. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بحول الله كذلك غنتقاسم معكم حلوات زوينين، نتمنى أنكم تجربوهم العيد يعني بساط جدا. واللي مازال ما دارش الحلوى، هاد البلاطو يجيها غزال هماوي. إذا وعيد مبارك سعيد. إذا في قصرية ولا في شبول ناخد بواطة الزبدة، نخدمو غير بالبواطة حتى هي نكهتها كتجي زوينة. غندير نص سكر نص ونص كلاصي، اولا ديرو سكر كامل كاس كامل سكر حبيبات ولا سكر كلاصي، يعني اللي هو بودرة. غنضيف ليه 2 البيضات. اذا راه كلنا كنعرفو نعجنو صابلي. اذا اللي بغا دير زبدة حيوانية ممكن، بس كتجي كذلك لذيذة. اذا غنخلط هاد المكونات حتى يندمجوا فيما بيناتهم. انا كما قلت لكم درت نص سكر، يعني كاس خلطت ما بينه سنيده وسكر كلاصي. اذا حتى يذوب لي هذاك السكر نحس به. وعاد غنضيف نكهه زوينه كتعطي للصابلي صراحه. بقى لي اللوز من الوصفه اللي درت معاكم، تقسمت معاكم البلاطو اللي قبل. بقى لي شويه اللوز طحنته ودرته. اللي ما عندهاش اللوز بلاش، اولا دير شويه الكاوكاو حتى هو كيجي زوين. ولا اللي ما كانوش هادو دير غير الفاني فقط. انا راه درت فاني. اذا دابا درت 2 الكؤوس طحين. اذا هاد الصابلي بلا خماره، غندير فيه غير قبيصه الملح. اذا تقريبا الكؤوس اللي هز ليا غيهز ليا 4 كؤوس ونصف، تقريبا جاي نص كيلو. اذا غنلمو ونخليه واحد شويه. انا صراحه ما كنت مزروبه، ما دخلته لا الثلاجه لا والو، يعني خدمت به هذيك الساعه. اذا خصمت العجين الاولى خدمت بها. اذا هذا هو الكاس الرابع. واللي شاف الفيديو لاول مره تشترك، تخلي لي تعاليق زوينه، تخليه دير الاعجاب اللي هو اللايك. كما قلت لكم ساهل بسيط جدا، وتقدروا تخرجوا منه اشكال متعدده، ماشي غير تحاصروا في غير هاد الاشكال اللي درت انايا. تقدروا ديروا بزاف الاشكال. يعني هو المهم القاعده اللي هي العجينه ضفنا ليها اللوز جات زوينه. تقدروا تنكهوا باش ما بغيتوا. اذا غنخليها ترتاح كما قلت لكم، ولكن انا كنت مزروبه راه خدمت بها مباشره. قسمت العجين هذيك الساعه. اذا بديت كنرولي باش يعطوني هذوك الاصابع اللي شفتني درت ليهم شوكولاط ابيض. اذا غنقطعهم بحال ما هكا، يعني بدون طوابع. اذا نقطعهم وندخلهم للفرن. يكون القياس ديالهم تقريبا واحد 6 سنتيم. دغيا كيوجدوا هادو. وتقدروا تزينوهم باش ما بغيتو بشوكولاط ديروا لوز ايفيلي، اي حاجه تغبروه بالكونفيتور لوز ايفيلي تقدروا. مهم تزيين على حسب الذوق ديالك. اذا يكونوا مقادين ونعاود نروليهم، لان باش ما ياخذوش هي لا فورم ديال السكين، يجوني مقادين. كي نهز وحده نروليها ديك الساعه نحطها في البلاطو. وهاد في هاد الاثناء راني شعلت الفرن درجه حراره متوسطه. نشعل عليهم غير من الاسفل حتى يذهبوا، عاد نشعل شويه من الفوق ونحيدهم راه دغيا كيطيبوا. بالنسبه للشكل الثاني هو هاد الطويصات كيجيو زوينين صراحه. اذا دغيا يتحضروا بلا ما تورقي العجين، حطي العجين مباشره وضغطي عليهم وقادي الحواشي ديالهم. الا كانوا شي زوائد حيديهم بالسكين او لا بيدك. اذا انايا غنملأهم بصراحه. ما هاد الفيديو ما صورتوش معكم، اللي بغات هاد الفيديو تقولها ليا. يعني ديال الكراميل انا فايت ليا
تقاسمت معكم الكراميل، ولكن زدتو غير المكسرات، لا غير زدتو شوية اللوز، شوية الكركاع واللوز إفيلي. تقدروا المكسرات اللي عندكم في الدار تملؤوا بهم سميتو، اولا اللي ما باش تقاد الكراميل تشري هداك نيستلي كراميل وتملأ بيه ودير المكسرات اللي عجبوها. اما ديال الدار دغيا كيوجد صراحه وما كيكونش مكلف. دابا داك النيسلي غالي شي شويه. درت انايا السكر، خليته حتى داب وضفت ليه اللوز والزبده وياغورت مسوس وخلطت الكل وكيجي رائع جدا. وغنبقى هكذا حتى نكمل الكميه كلها وحتى هي ندخلها للفرن. اذا اللي غيبقى لي التزيين ديال كل شكل، وحتى التزيين اختياري، ما تقيدوش بهادشي اللي درت. اولا كنشوفو المهم الانسان كيبقى كيجتهد مرات وصافي. ان هنايا الشكل هذاك الاول اللي طاب داك اللي على شكل سيجار غطستو في الشوكولات ابيض وغنزينو بالفويتين. اذا الفويتين انا هنايا عندي بالالوان، كيعطي شكل زوين. تقدروا ديروا شوكولات اسود، تقدروا ديروا اي شيء ديروه. اذا هنايا بعد ما مباشرة يعني هو مازال سايح الشوكولات ديروا فوق الفويتين باش يشد. كما قلت لكم الشوكولات لوز إفيلي تقدروا اي حاجه تزينوا بها. وكنت قاسمت معكم نتاج السيجار بعجين ديال دانون، يعني درت ليه الشوكولات، درت شوكولات اسود عفوا وهذا واللوز إفيلي. والطويصات راني نزينهم بالكراميل والمكسرات. اللي بغات وصفة الكراميل تقولها ليا نقدر نتقاسمها معها صراحة، لأننا باش نطول عليكم الفيديو. وبغيت حتى اللي تقدروا اللي بغات تاخذوا جاهز تاخذوا جاهز. اذا درت المكسرات وكنملأ ليا دوك الطويصات جاو رائعين جدا، يعني ميني طاحت صغيورين باللوز بالمكسرات. انا خديت اللوزه كلها حطيتها. اذا هذا هو الشكل النهائي، كيجي رائع جدا وكيزين لينا مائده العيد. ما تبخلوش عليا، عفوا الهضره كتمشي لينا. ما تبخلوش عليا بالتعاليق وبالاشتراك وبالجيم وعيد مبارك سعيد.